هلا، وشلونكم؟ اليوم جيتكم بفيديو بسيط، نصب شجرة رأس السنة. قلت حبيت أشارككم بهذا الفيديو وأقول لكم من هسه أول العالم، كل عام وأنتم بخير، ويا رب وتكون سنة خير وسعادة علينا وعلى أمة محمد أجمعين. وأني حبيت أشارككم قلت لكم بهذا الفيديو، وأريد أعرف كم واحد منكم نصب شجرة رأس السنة وكم واحد منكم ما يحب ينصبها. أنا حبيت أنصب هالشجرة. هذه الشجرة قديمة، كانت عندي صار لها هواية، تعرفون انتو العام شفتوني من ناصبتها، بس ما زينتها وياكم، فهالسنة حبيت أزينها وياكم. وهالسنة ما نصبتها بالبيت مالتي، قلت خل أنصبها يم أهلي، لأن أني أحتفل صراحة يم أهلي برأس السنة. هي تكون قطعتين، وصار لها هاي عندي تقريبا قلت لكم 5 سنين، أو راح أقول لكم صار لها عندي 5 سنين أو 6 سنين إذا مو أكثر، محتفظة بيها. كل سنة بشهر 12 أنصبها بهيجي أيام، وبالواحد همين بدايته تقريبا 10 أيام هيجي نقول بيها، أشيلها هم أضمها، أنظفها وهاي وأضمها، أكيسها وأضمها لزكها. هذا عندنا هذا مترات، هذا الأخضر خليه عليها. هذا مترات، المترة يبيعوها ب1000 احنا يمنا هنا اشتريت. وهاي النشرة عندي 10 مترات ألفها بهذا الشكل، تزيين. كنا نعرف نزين، بس أنا قلت لكم حبيت أشارككم بهذا الفيديو. أنا نصبتها، ودائما قايلة لكم أي شغلة أسويها أحب أشارككم بيها، تنطوني رأيكم، وأريد أعرف منكم من النصب ومن ما نصب الشجرة. ما بدي يتباعوا هاي شغلاتها كل هنا، وأنا كل سنة أشتريتها زينة. فهالسنة صراحة بعد من حد الآن ما اشتريت عليها، من عندي نفسهن زينتهن، زينتهن الشجرة نفس الشي. هذه باعوا قلت لكم نفسهن، مو نفس الشي، نقول نفسهن. هذا شوفوا يكون أخضر. فهذا أكو هسه شجرات صراحة صار لها كم سنة نزلن هيجي، تقدرون إذا عندكم أنتم تشترون من هاي وتجيبون من هذا المترات وتلفون عليه، لأن هذنيك الشجرات تكون أغلى صراحة. أنا هاي كل سنة هاي أشتريها، بس أشتريها زينة أجمل عليها، أو نضيف لها زينة، أشتري وأضيف لها. فالسنة بعدني لحد الآن ما قلت لكم ما اشتريت. هذا شكلها، قولوا لي رأيكم، شنو رأيكم، حلو التزيين أو لا؟ إن شاء الله يعجبكم، واعذروني إذا جاي أطول وياكم بالفيديوهات. هذا شكلها النهائي، ولا تنسوني إن شاء الله باللايك، اللي يحب قناتي يشترك ويترك لي تعليق حلو مثلكم يا حلوين، وأحبكم هواي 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 هواي، وباي.